اوه غير شكل. ايش بعد عم بصور؟ رو رو هلا رو، لك رو، لك والله بتقوم علينا لجنة حقوق الحيوان، بعد من وجهي. هلا بس خلص ما ضل في الدومري، تعال عندي. يلا رو هلا رو. ايه لك روح روح حاج تراودني عن نفسك رو. والله انا قلبي ضعيف ما بتحمل. هات لحسيات. رجع يصور. لا خلص، ايش عم تعمل لي حركات اغراء انت؟ ها والله ضحكت لك الدنيا يا حمدو. عصفور مرتب، هذا بسموه حب red rose مدري ايشو. يا والله شي امرك امرك. شو تشاه تلحسلي انفي جديك لك يا خيو. انا كمان بجأة، ما تشوفني هيك هين، حقي هداك القدر. بعد لك بعد لقلك بعد، حاج حاج سليتني سلي. إيه تعال لحسي.